الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل. سبحان الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل. سبحان الله ما شاء الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل. سبحان الله ما شاء الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. سبحان الله ما شاء الله. إن ربي لسميع الدعاء. سبحان الله ما شاء الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا. سبحان الله ما شاء الله. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. سبحان الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان الله ما شاء الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين. سبحان الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين
شاء الله. وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر سبحان الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله